السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. bienvenue à notre chaîne opportunité pour réussir. بالنسبة للمتابعين اللي تيشاهدوا القناة ديالنا أول مرة كنقول لهم يتابوناو في لاشين وذلك بالضغط على زر صابوني كما تيظهر لكم في الشاشة، سبسكرايب ولا اشتراك وتفعيل خاصية الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. وبالنسبة للمتابعين الأوفياء ديالنا تنشكرهم على الدعم المتواصل ديالهم، ودائما إن شاء الله غادي نبقاو كتتم سلسلة دروس السنة الثالثة إعدادي ولا troisième année كوليج. غادي نشوفوا واحد الدرس مهم اللي هو l'interrogation partielle. كما تعرفوا بأن l'interrogation شنو هي بعدا؟ l'interrogation هو التساؤل ولا السؤال. يعني السؤال إما تيكون فيها جوج، إما تكون l'interrogation توتال ولا partielle. الموضوع ديال الدرس ديالنا هي l'interrogation partielle. بالنسبة للتوتال هي كما غادي نشوفوا في واحد لو ديالوج قدامنا، غادي نعرفوا شنو هي لانتيروغاسيون بارسيال وباش مفروقه على لانتيروغاسيون توتال. بالنسبه للانتيروغاسيون توتال هي ممكن هو السؤال اللي ممكن نجاوبوا فيه بوي ولا نو، وبالنسبه للبارسيال هو اللي تنجاوبوا بداك لا بارتي ديال لا فراز، يعني ما تنجاوبوش بوي ولا نو، هي لانتيروغاسيون بارسيال. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولوا نقراو هاد لو ديالوج اللي قدامنا وغادي نحاولوا نجاوبوا على الاسئله اللي معاه ان شاء الله. J'observe et je découvre. نبداو نقراو le dialogue. Justin. Comment s'appelle-t-il, propriétaire du château? Il s'appelle Fred. عاوتاني Justin. Est-il là, propriétaire du château? Je ne sais rien, mais pourquoi? Justin. Il y a eu deux meurtres en 2 jours commis par la même personne et de la même façon. Il était mordu dans le cou. Propriétaire du château. Ah, dans ce cas, je vais aller le chercher tout de suite. Justin, merci. Propriétaire du château, le voilà. Fred, est-ce que vous me soupçonnez? Justin, non, mais vous êtes le seul suspect, donc pourriez-vous nous emmener chez vous? Fred, oui, bien sûr, mais vous n'êtes pas seul. Justin, non, il y a mon collègue dans la salle. Ah, Gary, cet homme est le seul suspect. Allez-y, on vous suit. كما تلاحظوا في هذا لو ديالوج هذا عندنا 3 بيرسون تما اللي تيهضروا. عندنا جوستن هو واحد الانسبيكتور ولا ان انكيتور اللي جاي يحقق على واحد الجريمه، وعندنا ان بروبريتير دو شاتو، واحد السيد اللي هو مسؤول عنده واحد لو شاتو، وعندنا لو سوسبي اللي هو فخيد. علاش تيهضروا على واحد جوج ديال القتل، دو مورتر. في هاد جوج في هاد لي دو جور داروا واحد جوج ديال لي مورتر ولا جوج ديال عمليات القتل. تما قال لك بانها تكون لا ميم بيرسون، يعني عند نفس لا فاصون اللي ماتوا بهم هاد الناس هادو، يعني هما معضوضين في العنق ديالهم. الوغ يعني اشتبهوا في واحد هو هذا فخيد. الوغ غادي نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون. قال لك ريبون او كيسيون. بالنسبه لا بروميير كيسيون قال كوش لا بون ريبونس. سو تكست اي ان ريسي او بيان ان ديالوج. هاد لو تكست هذا facilement c'est un dialogue. Alors غادي نكوشيو un dialogue. Deuxième question. قال كي بارل، شكون اللي تيهضر في الاول؟ شكون هو جوستن اما ان انسبكتور دو بوليس ولا ان انكيتور. يعني ممكن نديرو ان انكيتور الانسبكتور جوستن، ولا لونكيتور جوستن، ولا سي ان انكيتور، ولا سي ان انسبكتور دو بوليس، يعني جاي يحقق في واحد لو مورتر ولا واحد لا كريم، واحد الجريمه. كي مع من تيهضر على واحد السيد عنده واحد لو شاتو، ان بروبريتير دو شاتو. او فينا بلاصه تيهضروا في داك لو شاتو، دون زان شاتو. الوغ دون كيل بوت، شنو هو الهدف من هادشي؟ شنو هو دون كريم، يعني واحد الجريمه، ولا دان مورتر ولا واحد القتل، ولا يعني مورتر ولا كريم. بالنسبه للسؤال الثالث قال كي سون لي تيب دو فراز كي دومين دون لو تكست. كما تلاحظوا شنو هما لي فراز اللي غالبين تما؟ هما لي كيسيون، يعني الاسئله كاينين بزاف. الوغ سون دي فراز شنو تيتسموا دي فراز انتيروغاتيف. الوغ لي فراز انتيروغاتيف كي دومين دون لو تكست، يعني هما اللي غالبين في النص بزاف. قالك سوليني. السؤال الرابع سوليني دون لو تكست لي فراز انتيروغاتيف. احنا غادي نحاولوا نسطروا عليهم. كاين هذاك الاولانيه هي كومون سابيل تيل. كاين السؤال الثاني ما سطرتش عليه هو ايتيل لا، هو الثاني ديال جوستان كيقول لي ايتيل لا، ما سطرتش عليه نسيتو. الوغ تا هو نسطروا عليه ايتيل لا. وهذا السؤال اللي وراه جو نون سي ريان مي بوركوا. عاوتاني السؤال اللي وراه هو اسكو فو مو سوبسوني، واش يعني شكيتو فيا ولا تتهموني. الوغ كاين السؤال اللي وراه هو بوغيفو امني نو زيمني شي فو.
وكاين السؤال اللي وراه مي فو نيت با سول. يعني هاد وكما تلاحظوا غادي نحاولوا نشوفوا السؤال كيفاش يكون. يعني ممكن يكون السؤال كيفاش، اما غادي نحاولوا نشوفوا هادشي في جوغوتيان، وغادي نعرفوا كيفاش السؤال ممكن نصيغوا السؤال. هادو هما لي كيسيون اللي كاينين ولا لي فراز انتروغاتيف اللي كاينين في لو تكست. وحده اللي ما سطرتش عليها هي الثالثه ديال جوستان فاش قال ليه ايتيل لا، هذيك نسيتها. الوغ حتى هذاك السؤال ولا اون فراز انتروغاتيف اللي حتى هي غادي تسطروا عليها. دابا نحاولوا ندوزو نخدموا جو كومبرون. قالك choisis 4 phrases interrogatives soulignées et classe-les dans le tableau suivant. غادي نختاروا داك لي فراز اللي سطرنا عليهم، وغادي نختاروا واحد الربعه. جوج غادي نحطوهم في لي فراز انتروغاتيف اوكل اون ريبون افيك وي ولا نو، الاسئله اللي ممكن نجاوبوا فيهم بوي ولا نو. والثانيا لي فراز انتروغاتيف بورتون سور لو سي جي، يعني هما اما تيكون فيهم بورتون سور لو سوجي يعني لو سوجي ولا لو كومبليمون دوبجي ديريكت ولا انديريكت ولا لا كوز ولا لو طون ولا لو ليو ولا لا مانيير اتسيتيرا. يعني اللي ما تنقدروش نجاوبوا فيهم بوي ولا نو. بالنسبه حاولت نحط لكم جوج من النص هما هادو. اسكو فو مو سوبسوني، واش تتهموني، واش تتهمني. يعني غادي ممكن نجاوبوا بوي ولا نو. والسؤال الثاني بوغيي نو امني شيفو، يعني واش تقدر دينا معاكم معاك يعني لعندك. يعني غادي ممكن نجاوبوا بوي ولا نو. هادو سون دي شنو تيتسموا كذلك، تتسمى لانتيغوغاسيون توتال. يعني التوتال هي اللي ممكن نجاوبوا فيها بوي ولا نو. نمشيو للجدول الثاني. حاولت نحط لكم هاد جوج ديال لي كيسيون ولا جوج ديال لي فراز انتيغوغاتيف. قال كومون سابيل تيل، ما يمكن نقدرش نجاوبوا بوي ولا نو. كنقولوا il s'appelle فريد ولا il s'appelle نبيل ولا il s'appelle. يعني هذاك السؤال اللي غادي نجاوبوا به هذاك بورتون سور لو سوجي، يعني هذا لو سوجي تنقلبوا على لو سوجي شكون هو. كومون سابيل تيل نقولوا il s'appelle فريد، يعني هذا لو سوجي. جو نون سي ريان مي بوركوا، مي بوركوا يعني كي، يعني تم السؤال ما نقدروش كذلك نجاوبوا فيه بوي ولا نو. يعني هذاك حتى هو باغمي لي فراز اللي تيدخلوا في لانتيغوغاسيون بارسيال اللي ما نقدروش نجاوبوا فيهم وي ولا نو. دابا غادي نحاولوا نمشيو للسؤال الثاني. قالك اونتور لي مو انتيغوغاتيف امبلويي. بالنسبه لهاد لي فراز اللي خدينا غادي نحاول ندورو زعما على لي مو انتيغوغاتيف، يعني هادوك اللي لي مو انتيغوغاتيف اللي سولنا بهم. بالنسبه لا بروميير فراز اللي عندنا في الجدول الاول على اليسار، شنو هي لو مو انتيغوغاتيف اللي عندنا تما؟ هو اسكو، يعني لا فراز ممكن نبداوها باسكو. بالنسبه لا فراز اللي تحت منها كما تلاحظوا فيها بوغيفو. بوغيفو عندنا جات بوغي هو لو فيرب وفو هو لو سوجي. قلبناهم نورمالمون تنديرو لو سوجي هو الاول وعاد لو فيرب، يعني تما لا انفيرسيون ديال سوجي فيرب. درنا لانفيرسيون ديال سوجي فيرب هذاك بوغيفو. السؤال اللي على اليمين في الطابلو الثاني كومون، عندنا كومون حتى هي ندورو عليها هو لو مو انتروغاتيف. و جو نو سي ريان، جو نون سي ريان مي بوركوا، عندنا بوركوا هو لو مو انتروغاتيف تما. ندوزو للجدول اللي لتحت. قالك ريبون بار فري او فو. عندنا قالك لانتروغاتيف توتال بورت سور توت لا فراز et à une réponse par oui ou par non. l'interrogatif total قلنا هو اللي تكون على لا فراز كامله واللي تيكون الجواب ديالنا بوي ولا نو، اذا فري. قالك l'interrogation totale porte sur toute la phrase et on répond par une partie de la phrase. لا تنجاوبوا بوي ولا نو، الوغ هذا فو. نمشيو للثالثه. قالك l'interrogation partielle هو الدرس ديالنا ديال اليوم. قالك porte sur une partie de la phrase، هي تتكون فيه une partie de la phrase كي بو اتر لو ليو، اللي يقدر تكون لو ليو المكان ولا الزمان ولا لو طون ولا لا كوز ولا السبب ولا لو بيت ولا الهدف ولا لو سوجي هو الفاعل ولا لو كومبليمون دوبجي ديريكت يعني المفعول به. يعني هذا الشيء علاش تكون تتبازا لانتيغوغاسيون بارسيال. صحيح، يعني هذه غي. دابا غادي نحاولوا نشوفوا جوغوتيان. كما تلاحظوا قدامنا جوغوتيان، غادي نحاولوا نكملوا هاد جوغوتيان هذه ونفهموها شنو هي. جوغوتيان هي القاعده. قال كاين اكزيست دو تيب دانتيغوغاسيون. شنو هما هاد لي تيب دانتيغوغاسيون اللي عرفنا حنايا؟ بالنسبه للاولانيه شكون هي هذيك؟ هذيك هي لانتيغوغاسيون توتال. شنو هي لانتيغوغاسيون توتال؟ قال لك لانتيغوغاسيون توتال elle porte sur toute la phrase, elle appelle une réponse par oui ou par non et appelle une réponse par oui ou par non. يعني هذه هي لانتيغوغاسيون توتال. يعني تكون شامله
لا فراز كامله وتيكون الجواب بوي ولا نو. بالنسبه للثانيه l'interrogation partielle قالك elle porte sur une partie de la phrase et appelle une réponse sur le sujet sur le sujet ou le complément d'objet direct ou le complément d'objet indirect ou la cause ou le temps ou le lieu ou la manière, etc. On peut formuler une interrogation totale par يعني interrogation totale ممكن نديروها par إما باش ممكن نديروها بالانفيرسيون sujet يعني pourriez-vous me téléphoner demain. كما تلاحظوا pourriez-vous قلبناهم درنا لو فيرب هو الاولاني وعاد لو سوجي. وممكن تكون او باغ انطوناسيون. شنو هي لانطوناسيون؟ يعني فراز عاديه تنبدلوا ليها غير لانطوناسيون. كما تلاحظوا في هذه فو بوغيي مو تيليفوني دوما، هذه سي اون فراز ديكلاراتيف يعني عاديه، ولكن حنا تنبدلوا لانطوناسيون. الا قريناها فراز ديكلاراتيف غادي نقراو فو بوغيي مو تيليفوني دوما، ولكن الا بغينا نقراوها كيسيون شنو غادي نبدلوا اللحن ديالنا. شنو غادي نقول؟ فو بوغيي مو تيليفوني دوما، يعني تنبدلوا اللحن. هي هذيك لانطوناسيون. قال كومبليت بار كون بوركوا وكي. بالنسبه لو سوجي شنو كنقولوا؟ تنديروا فيه كي. بالنسبه لو كومبليمون دوبجي ديريكت كو ولا كوا. كومبليمون دوبجي انديريكت اكي ولا دو كي ولا دو كوا ولا اكوا. لا كوز شنو كنقولوا كومون. لو ليو او لو طون كنقولوا كون. وبالنسبه لا مانيير كومون. دابا غادي نحاولوا نشوفوا جو مونطرين. غادي نحاولوا نخدموا هاد ليكسيرسيس اللي قدامنا. قالك شيرش لي كيستيون دو ديتيكتيف كي كوريسبون اون ريبونس سويفون. عندنا جيتي شي موا افيك دي زامي. شنو هو السؤال اللي ممكن نسولو؟ ممكن نسولو نقولو او تو ايتي افيك دي زامي. فين كنتي مع لي زامي؟ جيتي شي موا افيك دي زامي. بالنسبه للسؤال الثاني قالك il m'a téléphoné hier vers 15h. شنو ممكن نقولو؟ تما عندنا الوقت يعني الزمن، اذا نسولو بكون. الوغ كون il t'a téléphoné hier، وقتاش صون عليك البارح هضر معاك في التليفون؟ il m'a téléphoné hier vers 15h يعني هنا الوقت. il est entré à la maison en utilisant une échelle. شنو عندنا هنايا؟ عندنا لا مانيير، يعني السؤال غادي يكون بكومون. اذا كومون il est entré à la maison يعني لا مانيير يعني الطريقه en utilisant une échelle. وبالنسبه للسؤال دي عندنا je l'ai contacté parce que j'avais un service à lui demander. يعني تما عندنا باسكو يعني لماذا. شنو هو السؤال غادي يكون pourquoi. alors pourquoi tu l'as contacté؟ parce que j'avais un service à lui demander. وقالك سي لا فام. بالنسبه لا phrase او قالك سي لا فام دو ménage qui a découvert le corps. يعني لو كور شكون هي هذه اللي هذيك؟ هي كي. غادي نحاولوا نجاوبوا كي a découvert le corps. شكون اللي لقى هاد الجثه؟ سي لا فام دو ميناج كي a découvert le corps. وبالنسبه لا فراز اف قالك دون لو بورتفوي il y avait des papiers de la victime ainsi qu'une somme d'argent. شنو كاين يعني دون؟ اذا لو ليو. اذا شنو غادي نقولوا؟ il y avait quoi. شنو كاين؟ il y avait quoi dans la le portefeuille. الوغ هادو هما الاسئله اللي ممكن نسولو، يعني يكونوا اسئله في هذا السياق هذا. بالنسبه للسؤال الثاني قالك سوليني لي مون انتروغاتيف. كما لاحظتوا عندنا او في لافراز الاولانيه، وعندنا كون في لافراز الثانيه، وعندنا كومون في لافراز الثالثه، وعندنا بوركوا في لافراز الرابعه، وعندنا في لافراز الخامسه كي، وعندنا كوا في لافراز الاخيره. قالك بالنسبه للسؤال الثالث كومبليت لو تابلو سويفون. كما تلاحظوا عندنا سيتوياسيون وعندنا انونسي. بالنسبه للانونسي قالك لو ديسي ا او ليو ايير اونتر 10h et 11h. يعني هذا كان البارح. هذا الموت كانت البارح بين العشرة و ال11. يعني شكون غنقولوا؟ ان انكيتور فو كونيتر لو ليو اي لو طون دو ديسي. يعني بغى يعرف الوقت والزمان ديال الموت. ان انكيتور ولا ان انسبكتور. وبالنسبه للسؤال الثاني قالك عندنا ان انكيتور فو كونيتر لا كوز كي ا بوسي ان سوسبي ا كوميتر ان مورتر. شنو غادي تكون لا فراز؟ لا جالوزي، يعني الغيره هي اللي دفعات. لا جالوزي كي ما بوسي ا كوميتر سو مورتر، يعني هي اللي دفعتني باش ندير هاد الجريمه ولا هاد القتل هذا. ممكن ديروا يعني اي دافع، يعني الدوافع اللي دفعات. بالنسبه للثالثه قالك لاغم اوتيليزي دون لو كريم اي تا ماغنوم 45. يعني شنو هي الاداه اللي تستعملوا تما؟ ان انسبكتور فو كونيتر لاغم اوتيليزي دون لو كريم. يعني في هذه الجريمه هذه بغى يعرف شنو هي الاداه اللي تستعمل في الجريمه. وبالنسبه ان كوميسير interroge un voleur sur la manière dont il est entré à la maison. قال لي شنو هي كيفاش دخلتي لا ميزون؟ قال لي جي اونتري على ميزون اون يوتيليزون اون ايشيل. يعني دخلت لا ميزون باستعمال واحد السلم. يعني هنا نهضروا على كومون.
يعني على لا مانيير، على الطريقة، يعني كومون غادي تكون فيها السؤال ديال كومون. بالنسبة للجملة الأخيرة قالك لي زومبرانت تروفي سور لو كوتو ابارتيان à l'associé de la victime. يعني شنو غادي ان انكيتور ولا ان انسبكتور veut connaître à qui appartiennent les empreintes trouvées sur le coteau. بغى يعرف شكون هما مولاهم داك مول البصمات اللي كاينين فوق داك السكين ديال الجريمه. نتمنى تكونوا استفدتوا مزيان بزاف ديال ماشي غير هاد الاجوبه اللي ممكن يكونوا بزاف ديال الاجوبه، يعني غير يكونوا تيمشيو في داك لو سونس ديال لي زينونسي، ولا داك لي زينونسي يكونوا على حساب داك لي سيتياسيون تحاولوا ديروهم. يعني ممكن بزاف ديال الاجوبه يكونوا صح. الى هنا نتمنى لكم التوفيق، ونتمنى تكونوا فهمتوا معايا الدرس بزاف. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو الى عجبكم اكيد، وتخليوا لنا جيم وكومونتير محفز. اللي بغى شي سؤال ولا استفسار ممكن يراسلنا على صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو الرابط ديالو اسفل الفيديو في صندوق الوصف.